السلام عليكم، جبت لكم حلقة الخميس من مسلسل هاديك حياتي. أخيرا ميسون غادي تفضح دنيا مع الجميع وغادي تبين الحقيقة ديالها، وكل شي غادي يعرف أن دنيا كانت كتلعب بنوران، وهادشي كامل خدات الفلوس ودارت كل حاجة من ديال نوران. يعني داك الطفلة نوران تاخداتها للألعاب ديالها والمصالح ديالها الشخصية. بهار غادي تصدم وما غاديش يعجبها الحال، وغتقول ليها كيفاش قدرتي ديري شي حاجه بحال هكذا في بنتي مسكينه شريفه وما عارفه حتى شي حاجه، مازال طفله صغيره وانتي ضحكتي عليها وكنتي عارفه الحقيقه ومخبياها. هنا ملي قالت لهم ميسون ان هادشي كامل انا ما بقى عندي لا درهم لا جوج، ومشيت سكنت في داك الباديه وفي داك الحي الفقير لان كل شي خداتو مني. دنيا استغلتني. محمود امير ما غاديش يقدر يتحمل، وخصوصا ان بهار قالت الاب ديالها محمود امير اما انا واما دنيا، واحد فينا اللي غادي يبقى في هاد الدار. طبعا محمود امير غادي يختار بنته وغادي يجري على دنيا من القصر. هذه كانت الخطة ديال هذا الراجل هذا، اللي طبعا غادي يكون موجه ميسون، هو اللي غادي يوري ليها شنو غدير. صافي غادي تمشي في حالة دنيا، واخا ما عندها فين تمشي غادي يجري عليها. نشوفوا تفاصيل، كاينه احداث كثيره وزوينه في الحلقه. البدايه غادي تكون مع الخادمات اللي كاينين في القصر، وكذلك معهم ريحان جالسه كتسقر فيهم دنيا وكتقول لهم شوفوا دابا غتقولوا لي شكون هاد الشخص هذا اللي مشى عند ميسون وقال ليها البلاصه ديال بهار فين كاينه. اكيد انكم نتوما واحد فيكم اللي مشى هدر مع ميسون وعطى ليها العنوان وعطى ليها التفاصيل، وبقات مصرة خاصها تعرف شكون هاد الشخص هذا. في الاول غادي تسول فايزة، غادي تسول عادلة، من بعد غادي تسول ريحان. كل شيء غادي يكون منكر، ولكن هي عاد بقى شاده في فايزة. قالت ليها انت من عينيك باينه انك انت اللي دايره هادشي كامل. من بعد ما بقات كتغوت معاهم دنيا غادي تجي بهار وقالت ليها شنو واقع هنا. بهار غتقول ليها ياك ما وقع شي حاجه، تما غادي تقول ليها دنيا انا خصني نعرف شكون هاد الشخص هذا اللي قال يعني اللي جاسوس معنا وعطى البلاصه فين كنتي الميسون. يعني حتى شي واحد ما كان عارف البلاصه ديالك انت يا بهار غير حنايا اللي هنايا في القصر. من بعد ما غادي نشوفوا ان ميسون ملي خداها داك الراجل اللي يهضر معاها هو وجمال، غادي يقول ليها واش انت باغا تنتقمي. قالت له طبعا بغيت الانتقام. قال ليها صافي انا غادي نتكلف بالموضوع ديال الانتقام وغادي ندير داكشي كامل اللي خصو يدار. بدات كتقول له كيفاش انت فكرتي انك تنتقم؟ انت واحد الشخص كتبان انك زعما درويش وداكشي. قال لها راه محمود امير ضحك عليا، قال غيعطيني الفلوس وما عطانيش الفلوس، كذلك حتى دنيا قالت غتعطيني الفلوس وما عطاتنيش فلوس. يعني شحال من حاجه بقى عندهم دين ديالهم، ولكن حتى شي واحد ما خلصو. لهذا بغيت ننتقم منهم. من بعد ما بقات ميسون كتقول ليه كيفاش زعما تا دنيا عندك معاها مشكل؟ قال لها عندي بزاف د المشاكل، ولكن هاد الناس هادو ضحكوا عليا ودمروني وبغيت ننتقم منهم وبغيت ناخذ داك الشركه ديال اتاهان. شويه بشويه غادي نقدر نشري الاسهم كاملين وغادي نقدر ندخل داك الشركه وغادي نولي انا هو صاحب الشركه. ميسون قتلو بصح هادشي هذا اللي كتفكر فيه زوين بزاف، لان دنيا ما تستاهلش شي حاجه مزيانه. هنا جمال غادي يقول لميسون زعما داكشي اللي طرا لزينب وطرا لسلطانه بقى فينا بزاف وبغينا نساعدوكم، هادشي كامل درناه غير على قبال المساعده ديالكم. هنا غادي نشوفوا ان ميسون بدات كتضحك لان عندها شي صور ديال كنان اللي معنق واحد المراه كيبوس فيها، واحد المراه اخرى حتى هي عاود معنقه. يعني هذا الراجل هذا كيخون الزوجه ديالو وكل مره مع فتاه جديده. هادشي الا شافتو دنيا ما غاديش تبقى تحمل كينان بالمره. من بعد قالوا هذه خطه غادي تكون حتى من بعد غادي نفضوا الخطه ديالهم الاولانيه، من بعد غادي يمشيو يكملوا الخطط الاخرى. هنا بهار غادي نشوفوها جالسه كتهضر مع دنيا وقالت ليها صافي انسى الماضي ونسى كل شيء. قالت ليها هادشي هذا اصلا ما كيهمناش شكون اللي دار شي حاجه ولا ما دارش. قالت ليها هادشي ما غادي يفيدنا بوالو. من بعد ما غادي نشوفوا ان داك اللحظه سمعوا الدق في الباب. ريحان حلت الباب وغادي تلقى ميسون هي اللي جات. قالت ليها راه دنيا جالسه هي وبهار وانيس. قالت ليها صافي مزيان هادشي اللي بغيت انا. هنا غادي تدخل لعندهم ميسون
وطبعا ملي دخلت غادي تدخل باش تشوه بهم وتفضح دنيا مع الجميع، ومستحيل انهم غادي يعرفوا الحقيقه ديال دنيا وغادي يقبلوا، خصوصا ان بهار ما غاديش تقدر تقبل وضعها فحال هذا. صافي غادي نشوفوا بهار اللي بدات كتقول لميسون علاش جيتي، شنو خصك؟ قالت ليها نوران راها ناعسه ما كايناش دابا باش تشوفيها. قالت ليها انا اصلا ما جيتش زعما على قبل نوران، صافي ملي بنتي مرتاحه وناعسه هادشي اللي كيهمني، شي حاجه اخرى ما كتهمنيش. شويه غادي يجي محمود امير وغادي تجي معاه حتى هدى. من بعد قالت لهم دنيا اجيو تشوفوا شكون جا، راه ميسون هي اللي جات، اكيد انها جايه دير لينا شي مشكل هنا وتمشي بحالها. من بعد ما محمود امير قاتلو ميسون انا جيت لعندك باش نخبرك بشي امور، وماشي غير انت، كلشي خصو يعرف الحقيقه. قال ليها فاش كتفكري؟ قالت له راه واحد الراجل كيشري الاسهم ديالكم وباغي يدخل للشركه ديالكم شويه بشويه، هادشي هذا اللي غادي يخلي يعني سميتو بهجات وقتلو كل شيء. ولكن داك الراجل هو اللي وصاها وقال لا سيري عند محمود امير وقولي لي هاد الهضره، باش هو يحاول يجيب الفلوس وما عندوش منين يجيب الفلوس، غادي يتقلق وهادشي هذا غادي يكون للصالح ديالو، يعني هادشي كامل غادي يكون للصالح ديالو. صافي هنا غادي نشوفوا دنيا اللي بدات كتقول كيفاش غادي ياخذ منا الشركه، كيفاش هذا الراجل هذا ضحك علينا. من بعد غادي تقول له زعما ياخذ الشركه لانه عنده الحساب مع دنيا، دنيا هي اللي ضحكت عليه وخدات له الفلوس وقالت له انها غادي تجيب له الفلوس. ومن بعد بزاف ديال الحاجات طراو، كاين انت هو كان تدخل في الموضوع، ولكن كل شيء هادشي هذا اللي غادي يديرو بسبب دنيا، الانتقام ديالو من دنيا. هنا بدا كيقول محمود امير اش هادشي كنسمع، لا ما يمكنش، دنيا قاتله زعما هادشي اللي كتسمعيه هو اللي كاين. زعما انا اصلا ما درت شي حاجه خايبه، بغيت غير نساعد محمود امير. ومن بعد غتقول ليها كتساعدي محمود امير ولكن حنايا تاخدي منا الفلوس، خديتي منا الفلوس وخديتي منا كلشي وخليتينا كنعانيو. قالت ليها واش ما عارفاش راسك شنو دايره؟ واش ما عرفتيش اننا حنا بقينا مرميين في الشارع بسببك؟ ما بقات لينا حتى الدار فين نسكنوا. قالت ليها هادشي كامل انت واحد الانسانه ما كتسوايش. وقالت ليها بسبب الطفله نوران خديتي منا الفلوس باش ما تفضحيناش مع بهار، شديتي داك الطفله صغيره ودرتي فيها ما بغيتي، خديتي الفلوس على الظهر ديال نوران، درتي فيها داكشي كامل. قالت ليها انت واحد الانسانه ما كتحشميش. هنا غادي نشوفوا كنكر دنيا قالت لهم هادشي كامل كذوب، راه ما كاين والو من هادشي هذا. من بعد ما غادي نشوفوا ان محمود امير اللي بقى كيشوف وكيقول لا ما يمكنش كيفاش هادشي هذا الاخت ديالي دارته. حتى غادي نشوفوا هدى بقات غير مصدومه وقالت لا هادشي ما يمكنش، علاش خدات الفلوس ديال ميسون وسلطانه؟ كاملين بداو كيلوموها وكيقولوا واش نوران هي اللعبه اللي كانت عندك في يديك، استغليتي الطفله صغيره ودرتي ما بغيتي. كلشي غادي يبقى كيدور فيها وكيقولوا لدنيا اش هادشي اللي كديري، خصوصا بهار اللي ما غاديش تحمل ان بنتها كانت لعبه كتلعب بها دنيا وما كانتش قالت لهم شي حاجه. هنا حتى انيس بقى مصدوم وقال واش هادشي هذا اللي كنسمع بصح. المهم بقاو غير مصدومين لان كانوا كيشوفوا دنيا كانت كتقول لهم انا غادي نساعدكم ونوقف معكم وعرفت المكان ديال بنتكم. المهم هي اللي كانت عطاتهم الاخبار، ولكن هادشي هذا حتى فات الفوت. هما بقاو غير مصدومين لانهم كيشوفوا راسهم في واحد الحاله ماشي هي هذيك. صافي بدات كتقول بهار لا ما يمكنش، قالت لباباها انا ما يمكن ليش بابا نعيش مع واحد المراه مجرمه بحال هذه، كانت عايشه معانا وجالسه معانا وهي كتضحك علينا وكتلعب علينا، هادشي هذا قتلو مستحيل نقبلو. بدا كيقول ليها صافي يا بنتي غير تهدني ان شاء الله كل شيء يكون مزيان، غير شويه ديال الصبر وكل شيء غادي يولي مزيان. هي في داك اللحظه بقات هكذاك غير كتشوف ما عرفتش شنو غدير. حتى بهار بدات كتقول انا ما غاديش نجلس في هذا القصر هذا، اما دنيا اما انا. محمود امير غادي يختار حاجه وحده، غيختار بنته اللي هي انسانه ما شافش منها شي حاجه خايبه، اما دنيا كيشوف منها غير التخرويض والمشاكل. بهار كانت جالسه وبقات كتغوت على دنيا، ميسون كتستنى شي خبر ولا شي حل، حتى كتشوف الباب ديال الدار محمود امير تحلت وغادي تخرج منا دنيا. محمود امير غادي يفتح الباب وغادي يعطيها المونطو ديالها، قال ليها هاك المونطو ديالك نسيتيه، وغادي يسد عليها الباب في الوجه ديالها وبقات كتغوت بالجهد
وكتقول له محمود امير عافاك فتح لي يا خويا خويا ما تخلينيش ما عندي فين نمشي، لكن هو ما سمعش ليها ما داهاش فيها وسد ليها الباب في الوجه ديالها لانها استغلت نوران للمصالح الخاصة والشخصية ديالها. ميسوم بدات كتضحك وكفرحانة هي وداك الناس، وكانوا مخبيين في السيارة وجالسين غير كيضحكوا على دنيا اللي بقات متشردة في الشارع. هنا غتنتهي الحلقة ديالنا، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله من مسلسل هذيك حياتي قبل عرضها على دوزيام. الى اللقاء.